بيناتنا، ما خصناش نبينو قدام العالم. كاين شي حاجة ندخلوا عند الشخص في الخاص ونتواصلوا معاه وندكوه ويدكنا. كاين واحد النقطة اننا نحاولوا نحاربوا داكشي اللي كنتعايروا به. فهمتوني علاش كنهضر؟ لا خلي الزواج، خلي دابا هذا الزواج. كاينه واحد النقطة مهمة هي اللي كنتعايروا بها ديما، هذه خصنا نحاربوها، ما تبقاش في السوشيال ميديا. خلاص تعبنا، يعني اي دولة كدير داكشي، اي دولة، الا حنا اللي مفضوحين في اليوتيوب ولو كيعايرونا بها. هذه البيضة، ما عرفتوا علاش كنهضر ولا لا؟ باش نشرح. عرفنا واختي، هذوك راه منتحلات الشخص الجنسية، راه ماشي كلهم مغربيات. لا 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 لا. شوفوا، يمكن ما عرفتونيش علاش كنهضر. كيقول لك حنا الصحراء، حنا خصنا نحاربوا هذوك الناس اللي كيطلعوا وكيديروا داك الشيء. يتيمة راه أخطر كتاب ديال السحر هو شمس المعارف، راه كتبو جزائري. ولكن صاحبتي حنا مشكلتنا، مشكلة ديالنا كيطلعوا للعالم، كيبقاو يشرحوا بالورقة والستيل، خذي هذه وديري هذه وجيبي شرويطه ولاو حافظين صاحبتي الهضرة المغربية. خليني نكمل. كاينين جزائريين كيعيشوا معانا، راه 80,000 ولا مع 18,000 جزائري كيعيشوا معانا، راه ولدوا الولاد وتزادوا الولاد. واش انت كتظني ان الجزائري ما غيتعلمش اللغة ديالتنا ولا الجزائرية؟ ترى الكرغوليات كيعرفوا يهضروا احسن منا. خلي انا ما كنهضرلكش على ديك الفئة، انا كنهضر لك على ديالنا، كاينين ديالنا، حنا كنهضروا بيناتنا. الثقافة ديال الخليج هادوك خصنا نحاربوهم، هادوك فضحونا يا صاحبتي. ولو كيقول لك كاين في كازا وكاين في مراكش مغربية، خلي لي بلاصة. وما عندناش، لا مغربية وما عندناش. خصنا نحيدو داكشي، خصنا نحاربوهم باش ما كان. وعليكم السلام. ولاو حافظين، ولاو دابا هما كيقول لك الطريقة كي دايرة. واش تعاودي الهضرة ديال الاخرين تعاوديهم عاوتاني؟ ما تعاوديش. واش انت كتمشي لهذوك اللايفات تعاودي نفس الهضرة اللي كيعاودوا؟ لا انا قلت لك نحاربوا. نقول لك الروقات ديالنا حنا كيمشيو عند التعاوسيات، اغلب دابا انا تسينياليت علاش دابا ماشي علاقة هذه. راه انا ديك النهار كنهضروا بالادب جاني ال signal. واش انا دابست؟ واش دابست انا سبيت مع شي واحد؟ انا دغيا خوتي ونهبط في حالي باش ما يسينياليش يمشي لي هذا ال compte على قدو. المهم اختي يتيمة، علاش البراني ما كيطلعش لللايفات ويقول حنايا عندنا وحنايا كذا وحنايا هادي وحنايا هادي؟ لا انا هضرتي باختصار، انا ما كنقولش، انا هضرتي باختصار اختي. واش البنت كتقول لك هي حداك، كتقول لك وراه شمس المعارف خارج من الجزائر وراهم كاينين جزائريين، لا انت كتقولي لا عندنا واللايف عامر اختي 40 بنادم، وكاين بنادم اللي كيسجل اختي. ماشي عندنا كيطلعوا كيكذبوا على الناس، ما عندناش حنا داكشي، ولكن كيكذبوا على الناس، فهمتي؟ وكتمشي علينا السمعة. ما عندناش حنا يا اختي، حنا ما عندناش، كنقولوا لهم حنا عندنا هادشي من اصلا. اسمعيني باش نبين لك كاع اللي كيعطي صوره سيئه على بلادي ماشي مغربي. حنا بلادنا شعب الله المختار. والسلام عليكم الدراري، ديروا لي follow في هذا ال compte هذا اللي فتح بلاتي live. ضروري يقول لك، ضروري يقول لهم تابوناو، ضروري محمد يطلع. شوف اللي abonné وغادي يقوت. محمد امين. شوف ويك كتخرج لي محاولة، عرفتيها ما عرفتش علاش. او انت مغربية وافتخر، جاك ال signal حتى انتيا. شكون هذا اللي نزل عاوتاني؟ شي واحد ضربو؟ لا راه هو نزل خايف، راه هو نزل خايف، هو نزل. شوفي نقول لك حاجة، هما كيقول لك انهم ملائكة.